السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنى انكم تكونوا بخير وتكونوا في احسن الاحوال يا ربي. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال النهار كما كتشوفوا لابسه عبايه. بغيت نمشي لواحد السوق شعبي هنايا في مدينه اكرا. كما كتعرفوا اي مدينه مشيت ليها كنمشي نشوف لها سوق شعبي، كيحمقوني الاسواق الشعبيه هنايا في الهند ولا في اي دوله. ايوا لبست هاد العبايه باش نبان غير شويه دايره بحال الشكل ديال الهنود، لحقاش كما عرفتو ملي مشيت للتاج محل هذاك البلاصه مين كيعرفوك. He telling any person he big lie with you. This is half market now, 9 plus half views. Just half a balance and after 1 hour also half views. واخا مين كيعرفوا الواحد راه جاي سياحه ولا شي واحد ماشي هندي كيغليو معاه. بحال دابا داك تاج محل صغير كان قال لنا بشي 10,000 ريال. هذاكشي علاش اللي بغى يتصرف في سوق شعبي يلبس العبايه باش يرتاح يتسوق في خاطرو ما يعرفوك واش هنديه ولا اجنبيه. ودابا ها نتوما معايا نشوفوا الاجواء كيفاش دايره في مدينه اكرا. دابا غنبدا معكم بعض الحوانت اللي حالين، ومن بعد غادي نجربوا بزاف ديال الاكلات زوينين اكل الشوارع. دابا هنا وقف لي التوك توك باش نمشيو هاد الماركت سميتو صدر ماركت اكرا في مدينه اكرا. مازال ما ساليناش الجوله ديالنا في مدينه اكرا، ريتكم تاج محل ودابا السوق الشعبي. وغنمشيو لواحد القصر ديال اكبر اللي تفرج في مسلسل جودة اكبر، والقبر ديالو قبر بدون جثه. من بعد غادي نشرح لكم كلشي بالضبط. دابا مشيت للماركت لقيت نص لقيتي هذا الصف اللي شويه حال، وخديتي هذاك الشيء اللي بغيت شي حاجه قليله. هذا خديت منه الصنداله ديال الميكا ديال ولدي ديال الدار، لحقاش هنايا الهنود راه ما كيدخلوش بالصنداله ديال الدار، كيدخلوا بها الطواليت، والطواليت الصنداله الطواليت كتكون بوحدها والصنداله ديال الدار بوحدها، ما كندخلوش بالصنداله ديال الدار للطواليت. خديت خديت ليه واحد الصنداله عجباتني، هاد الصنداله صغيره ديال الدري يكون عنده غير 6 شهور ولا 8 شهور. من بعد ما شفت عاوتاني هنا كاينين شي سبرديله جوج صنادل هنايا. هذا هي سوق شعبي، ماشي دائما كناخذو من ليمون. شي مره الا لقينا شي حاجه ديال الملابس ولا التاس ولا شي صنيدله خفيفه ولا هكا كناخذوهم من السوق الشعبي. عجبني واحد صابو هنا، ولكن كيحسسوني بحال حنايا جايين من كوكب العمالقه. ما كنلقاش قياسي، كنلبس 39 في الرجل، رجليهم صغيره كتلقى 36 37. بصعوبه باش كنلقى قياسي هنايا في الهند، بصعوبه قليل في كنلقى قياسي. وجيت عند هاد المحل ديال لي بانكل، خديت منه جوج لي بانكل هذوك اللي شفتو خضر صف خضر مع ذهبي، وخديت عاوتاني ذهبي مع احمر. بالنسبه للمناسبات والاعراس عجبوني وخديتهم. قلت لكم بالنسبه للصباط ما كنلقاش قدي كاع، كنلقى رجل صغيره ما عرف شنو هادشي. كنتحشم كاع اكثريه كناخذ صباط صنادله اكثريه من المغرب. وهنايا عطاني جربت القياسات هنا في لي بانكل. انا كنلبس جوج في 10، وقال لي تاكدي حيت قال لي راه وقيلا كتلبسي كثر. قلت ليه لا هي جوج 10 حتى انا يدي رقيقين. وملي قيستهم لقيتهم قدي، قيصيت 3 بحال هكاك صافي لقيتهم قدي وحيتهم، وبقاو لاصقين ليا في يدي البريو بزز باش تسلي عاد حيتو. ومن بعد مشينا للماركت ديال اللي خاصين بالاكل. كان هذا الصف كله كناخذوا الاكل سميتو الاكل فيجيتاريان، ولكن اصلا هذا الصف فيه فيجيتاريان حيت كنخاف بلاصه اللي كنشك فيها كناكل الحاجه الفيجيتاريان. والحاجه اللي متاكده ان الريستورون راه حلال ومسلم هذاك اللي كناكل منه. وهذا الصف مع اكل اللي صيني مع كتير هنايا الاكل الصيني ما تقش. خديتي الحاجه ديال الفيجيتاريان واصلا ما دايرينش حاجه ديال اللحوم كاع هنايا اصلا. وغنبدا بواحد الاكله زوينه هذيك اللي كتعجبني هي باني بوري، وكذا كيقول لها باني بطاطشي. هذاك الخبيز كيكون صغير ومقلي وكيحفروه من الوسط وكيديروا فيه معجون ديال الحمص وعاد المحار. هنايا هذا راه كاين في مدينه لاكنو. هذا كيصاوب الخبز كاين في مدينه لاكنو بالكباب باللحم، ولكن حيت هنايا فيجيتاريان داروه بالبطاطا بحال شكل المعقوده
قلاو هذاك الشيء انا ما ذقتوش، انا كيعجبني ديال اللحم. ها هو هذا هو باني بوري اللي قلت لكم من قبل. وهنايا في اي محل صغير هنا في الهند زوينه اللي ما كنتيش هازه الفلوس ولا ما تسالوا لك الفلوس، كنخدموا هنايا بلا كارت كيجي هذيك فونبي كتصور هذاك السيري وكنصيفطوا ليهم الفلوس. واخا تلقاو هنايا محل صغير كاع ما عنده حتى شي حاجه غير الكوكونيت، وكتلقاو كيتعاملوا بهذاك الشيء بالنسبه اللي نسى الفلوس ولا اللي تسالاو ليه الفلوس ولا اي حاجه. هنايا كما شفتوا هنايا كناكل هذاك الباني بوري كيعجبني. وجيت نوصل للعشاء صافي تا شبعت من هذا الاكل ديال الشوارع، ما قديتش نتعشى. مشيت كي قلت لكم لوطيل طحت طيحه وحده دوده حتى الصباح. هنايا كاين الماء هذاك الخبز اللي صغير اللي قلت لكم مقلي، من كيحفروا ملوس كيديروا فيه معجون الحمص، كيديروا فيه هذا الماء كيديروا فيه الكمون حبوب، كيديروا فيه التوابل ومصالة 7 بهارات مطحونين، 7 بهارات مطحونين لذيذه بزاف. وهنا جينا عاوتاني محل اخر كيقولوا ليه فالودا فيرميسيل، بحال فيرميسيل كيكون حلو لذيذه بزاف. عرفتي لقينا المحل عامر، هانتوما غتشوفوا دابا ودوزت من اللور باش تشوفوا كيفاش كيحضر. كيشد الايس كريم المثلج كيقطعوا قطع وكيحطوا في داك الطبيصله، وكيدير هذا الايس كريم هذاك الكريمي كيحطوه من الفوق، وكيدير عليه واحد السيرو احمر، وعاد كيدير عليه الفيرميسيل الحلو. وهذا باش ما يذوبليش راه دايرو في هذاك الصحن اللي كبير، هذاك راه ديال الخشب، ودايرو وسطو هذاك الطاسه اللي فيها هذاك المثلجات. لذيذه بزاف هاد الاكله. غير سمحي لي يا ماما كتعيا معايا وكتقول لي ما تاكليش الاكل ديال برا، ولكن ملي كتسافر ضروري تاكل. فهنايا في المدينه بعدا نعذر راسي ونعذر ما ناكلش الماكله الزنقه، ولكن في السفر ضروري ما عندك حتى شي حل. وكيعجبني الاكل ديال الشوارع كيحمقني، كنعيا ما نقلل منه. هذا كما شتي هذاك الفيرميسيل في الصفر، والمثلجات وفوقهم مثلجات كي قلت لكم كريمي والسيرو ديال الفريز. لذيذه الاكله بزاف. اللي جا ان شاء الله للهند ضروري يجربها، سميتها فالودا. ومن بعد عاوتاني مشيت وحده كاين محل كيبيع فرنش تشيبسي البطاطا فريت الفرنسيه. انا ما خديتهاش في الصراحه حيت ما قديتش ناكل، مازال كليت حوايج اخرى دايرين لها بحال هذاك كيستفوه في هذاك القطيب ديال العود. هذيك بطاطا كدير شي 11 درهم مغربيه، غير هذاك الستيفه ديال وحده. وهنايا ضروري من ولدي كيعجبو من كيجي لاي مدينه، حتى في هذه المدينه فاش ساكنين كيعجبو هذا الكورن بحال قلتو ماشي مايس معلبه، هي مايس ولكن مش معلبه، كيجدو الكبل كيسلقوه وكيفسخوه، هو اللي كيديرونا كيحطوه كيدير فيه شويه الزبده في الاول وشويه الملحه وعصير الحامض وكيخلطوه. قال لنا واش ندير الحار، قلت ليه لا مصاله هي دوك 7 بهارات انا ما كتعجبنيش، وهنايا الهنود كيموتوا عليها. انا في الحقيقه ما كتعجبنيش داك مصاله، وكاين اللي كتعجبو واخا يكون زعما جاي من شي دوله اخرى، كاين اللي كتعجبو. ما كايناش شي اكله ما كتكونش فيها هاد مصاله ما كايناش، ولكن في الاكل كتجي زوينه مصاله من كطيب معاها، لكن من كتجي هكا مصاله تكون هي من الفوق ما كتجيش زوينه. ايوا درنا ليه خاطرو شرنا ليه هاد مايس كتعجبو. ومن بعد مشينا عاوتاني لبلاصه اخرى، انا نوريكم واحد الاكله عاوتاني عجيبه. هذا محل سميتو ماستر شيف، سميتها موموز بحال شكل كيشدوا العجين ديال الارز وكيعمروها بالخضار وكيغلقوها وكطيبيه. هذا كطيبيه في البخار بحال الكسكاس، كطيبوه في البخار. وكاين اللي بغيتو تقليوها، ولكن انا كنخاف مقليه كتعرفش الزيت ما كتعرفوش الزيت واش معطله ولا جديده. هذه هي موموز كيعطيكم مع الحار بحال الهريسه، ومع دانون فيه الحار كذلك، وفيها هذاك قزبور معدنوس مدقوق شاتني هي هذيك مع داك الخضر والهريسه حار. انا كنوريكم الشكل ديالها من بعد ما فتحتها. انا الداخل ديالها كاين الفيرميسيل والخضره خيزو محكوك والخضره محكوكه.
الحاجه ديال الفيجيتاريان. وفي المحلات المسلمه كتلقاو فيها كاينه ديال الدجاج، وهنايا في كاينه حتى ديال البانير، واحد الفرماج كيكون مكعبات كيصاوبوه هنا الهنود على يديهم كتكون فيه. زعما الاكله جديده حتى هي كتعجبني. انا ما عجبنيش هذاك دانون مسوس اللي بتشاتني، ما عجبنيش بزاف، خلطها مع الحار وكتكون مسوسه. داكشي علاش كيعطيكم معاها الحار باش دوز لكم شويه. ضروري مورا هاد الاكله راه شربت هذاك ميلك تشيك ديال الفريز. وهنايا خدا ولدي الايس كريم ضروري ياخدو من قبل ما نمشي لواحد المسرح نتفرجوا في. وانايا خديت هذاك خديت المثلجات ديال اوريو كيعجبني، حيت دابا راه بدا كيسخن الحال هنا في الهند. بدا كيسخن الحال، ما بقاش هذاك البرد ديال اللي كتعرفوه بزاف. حقاش لينا الهند كما قلت لكم من قبل فيها 3 الفصول. هنا مشينا كنتفرجوا في دايرين بحال فيستيفال صغير ديال الاغاني الشعبيه القديمه بزاف ديال السبعينات الثمانينات كيعاودوا يغنيوهم، ماشي هادوك اغاني العصريين الجداد اللي كتعرفوا لي ديال الحماس الحيويه. كيكونوا هادئين وكيكونوا ما عجبونيش انا بزاف. تفرجت واحد شويه ومشيت بحالي لحقاش راه عييت كيما قلت لكم من قبل انني جيت من تاج محل. صافي راه ما بقى فيا جهد، وما كنت باغا نشري بزاف الحوايج كيما قلت لكم. راه من بعد لقيت الماركت نص ساد ونص حال. هذاك الشيء اللي لقيته واجد هو اللي خديته. صافي وما تعطلتش بزاف. ولا انتبهتوا في الفيديو تلقاوني واحد المره بلبسه ديال العبايه، واحد المره كنت لبست لبسه اخرى حيت النهار الثاني كنت مشيت. ما نكذبش عليكم، اليوم تسخسخت وتعذبت ورجلي طابوا عليا حيت من تاج المحل للسوق الشعبي. وفي الاخر تصيدنا لقينا نص حال ونص ساد. اكثريه كاينه الاكل الشوارع اللي كاين بزاف، وصورت هداكشي على من قديت ورجعت دابا للوطيل. قالك مع 9 كيبداو يتسدوا الحوانت وكيبقى داكشي قليل حتى 12 الليل. داكشي علاش ما صورت لكمش بزاف. ونخليكم دابا وحيت عييت غنطيح دوده حتى الصباح. ونخليكم دابا ونشوفكم فيديو قادم ان شاء الله. الله حافظ.